اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. اليوم راح نشوفكم بيت بيرفكت للعائله. العنوان مالته هو 1627 انفرنس رود. موجود بمنطقة الإيست وينزر، وإيست وينزر هي منطقة كلش حلوة للعوائل خاصة. طبعا هذا هو البيت من الخارج، الواجهة مالته كليتها بريك، وأكو بيه 2 كار اتاش جراج، يعني جراجين عندنا ما يكفي سيارتين، وما عدا هذا هنا الدرايف واي كلش كبير، يعني تقريبا يكفي شي 4 سيارات، وعندنا ستريت باركينج هماتين. طبعا من هاي الصفحة ومن هاي الصفحة، طبعا هاي الصبة جديدة مبينة، صاب بيها قدام البيت، يمكن حتى الصفح هم جديدة. هاي من هنا كليتها صبة إلى نهاية البيت، وحتى الباك يارد مال البيت هماتين نصها تقريبا مصبوبة، والنص الباقي صار حديقة. هسه أشوفكم الحديقة بنهاية الفيديو. سارة، الحلو بهاي المنطقة كلها انه هي عبارة عن سب ديفيجن جديدة، فالمنطقة كلها مبنية بناء جديد. فإذا تشوفون الشوارع، البيوت كلها مبنية بناء حديث، يعني على الأقل بال 2012 و 2010 وجد. بالضبط، هو هذا البيت بناء 2013، يعني البناء مالته ما صار له هواي شيء، تقريبا 10 سنين فقط. فحتى من تطبون جوه البيت كلش نظيف، والماتيريال الفينيشز مالته اللي مسويه للمطبخ وللقاع والدرج والأخشاب كليتها أشياء حلوة وجديدة. طبعا اللاندسكيبينج مال الحديقة هم كلش حلو. من هنا هذا السايد دور اللي طلعنا على الحديقة، بس سيف خلينا نشوف لهم اياه بنهاية الفيديو الحديقة. هسه خلينا نطب ونشوف البيت من الداخل. طبعا مساحة اللوت كليتها، يعني حتى الحديقة اللي ورا والحديقة الأمامية هماتين، هي تقريبا حوالي 6300 سكوير فوت. والبيت متكون من 5 غرف نوم و3 حمامات كاملات بس. والبيسمنت مالته كله مفنش، بس البيسمنت مالته كلش كبير، وبيه غرفتين، والغرف كلش مساحتها واسعة، يعني يصير حتى صالة. شنو الستايل مال هذا البيت؟ الستايل مال هذا البيت هم يسموه ريس رانش، وهواي احنا حاكين على الستايلات مال البيوت. وشنو هو ريس رانش؟ ريس رانش هو ثاني اغلى نوعية بيوت. الاولى هي 2 ستوري اللي صاير البيت طابقين، الطابق الارضي هو المطبخ والصالة والحمام عندنا، والفوق غرف النوم. هذا هو الريس رانش اللي هو ثاني أغلى نوعية بيوت بكل كندا. سارة، شنو اللي يميز الريس رانش؟ الريس رانش اللي يميزه هي هاي، أول ما تطب تفتح الباب عندك الصعدة فوق إلى الطابق الأرضي. الطابق الأرضي بيه المطبخ والحمام والصالة وغرف النوم، وبعدين تنزل جوه البيسمنت. بس البيسمنت مالته سقفه كلش عالي، بحيث هسه ننزل ونشوفكم بس ما تحسوا نفسكم انه انتم ببيسمنت نهائيا، وكانما عايشين بالطابق الارضي. شبابيك كبار وسقفه عالي، يكون اغلب البيسمنت فوق الارض مو تحت الارض. بالضبط. يعني اصلا حتى ما يصلح يسميه بيسمنت، لانه بالضبط ما تحس نفسك فعلا انه بالبيسمنت. ولذلك تمن الطب انت اول ما تفتح الباب من تشوفون اكو صعده فوق ونزله جوا، راسا تعرفون انه هذا البيت نوعيته ريس رانش. لانه عاده ليش هو بيصعد فوق يصعد الطابق الارضي؟ لان السقف مال البيسمنت عالي، مستواه عالي، فاما راح تفتح الباب لازم تصعد درج يلا تروح الطابق الارضي. مو مثل الرانش، الرانش يصير طابق واحد وبيسمنت، اول ما تفتح الباب تطلع على الطابق الارضي، وبعدين تشوف البيسمنت في الباب معين تفتحه تشوف البيسمنت جوا، يصير كلش نزله جوا يلا تشوف البيسمنت. عندنا من هنا الجراج يكفي سيارتين. الجراج مساحته كلش كبيره وسقفه عالي هماتين. الجراج بيه تدفئه، شيء حلو. من الشغلات المهمة واحد يشوفها مرات. وعندنا سايد دور هماتين من هذيك الصفحة. اطلع على الحديقة الجانبية. سيف اذا تشوف الفريمز مال درج هنا كلش حلوة، الاخشاب حلوة، والارضيات هماتين كل هالارضيات. يعني هو البيت اصلا عمره تقريبا شي 10 سنين، فيعني اكيد راح يكون كل شيء حسب الاصول. الارضيات بعدها جديدة، بعدها نظيفة مرتبة، من تمشي ما تطلع صوت مثل الأخشاب القديمة. أول شيء نبدي بالمطبخ. المطبخ الأخشاب مالته هذا أنا صراحة يعني يعجبني كلش، يعجبني هذا اللون، أحسه أحلى من الأبيض. طبعا هاي شنو؟ جرانيت توب، هاي جرانيت مو خشب. هاي الآيلاند كليته بالوسط، مساحته كلش كبيرة، والسينك دبل سينك،
وصاير بالوسط همتين. انا احس السينك من يصير هنا احسن ما يكون هنا، لانه هنا تقدر تستعمله، واحد يحط اجهزه او يحط مواعين. هنا من يكون فد شيء شويه احلى، ارقى بالنسبه لي يعني. وصار هنا عند الشتولات مثلا ممكن واحد يطبخ شيء على السريع وراسا يحطه هنا وقاعدين ياكلون. بالضبط، خاصه اللي عنده اطفال واحد يطبخ وينطيهم. هنا الابلاينسز، الطباخ موجود عندنا غاز، وهنا هي الديش واشر غسالة الصحون والمايكروويف، هنا عندنا الثلاجة كلش كبيرة مساحتها. اوفر اول يعني هواية كابينتس موجودة بالمطبخ وفشي كلش مرتب. وعجبتني هاي السيف هماتين، السقف شلون صاير الديزاين مالته، التشطيبات مالته فشي كلش حلو. بوت لايتات هماتين موجودة. صار الحلو انه هو اوبن كونسبت، يعني مفتوح المطبخ بالضبط. على الطعام على الجلوس، فاللي يقعد يطبخ ما يحس نفسه انه هو. طبعا يكون ناس تفضل البرايفت واكو ناس تفضل انه الشيء المفتوح. ميزات الشيء المفتوح انه واحد ما يحس نفسه قاعد وحده بس بالمطبخ يطبخ اليوم كله، التلفزيون يكون قريب والعائله كلها تكون قريبه. بالضبط، اكو نوعيتين من الناس. انا بالنسبه لي من الناس اللي يحبون شويه يكون المطبخ معزول، بس انا ايش دا اشوف هسه حاليا الناس اللي يحبون المطبخ معزول يسوون من هنا حائط، يجروه حائط من هنا الى السقف، وتصير الطلعه مالتهم من هذيك الصفحه، ويصير هذا الحائط لان اكو مساحه، او يصير هذا الحائط كله كابينت. فواحد يعني ما دام عندك موجود مساحه تقدر تسوي هواي شغلات. هنا حاطين هم التيبل، طبعا التيبل حاطيها كبيره بس ستيل يعني المساحه كلش كبيره، من تمشي من هنا وتطلع من هنا. وهاي الصاله همتين، الصاله كلش مساحتها كبيره، سقفها عالي، وعندنا الشباك همتين كلش كبير، بحيث يعني ما نحتاج اضويه، يعني هم مفتوحه اضويه بس هنا ماكو اضويه بالسقف، بس ما تحتاج اصلا لانه البرده حتى مسدوده على النص. بس تشوفي شلون الاضاءه طب للبيت، لانه البيت شبابيكه كلش كبيره وموجوده بكل مكان. صاروا الحلو بهذا الستايل مال هذا البيت خاصه انه الصاله ممتده الى نهايه البيت، يعني مرات نشوف بالريز رانش تكون الصاله منتهيه الى وين ما صار مثلا واقفه، والباقي كله يكون مدخل يعني. فهنا مستغلين المساحه، مكبرين الصاله ماديها الى الشباك، فهذا الشباك هو مطلع على الشارع، والمدخل هنا اللي هو فشي يعتبر مو ذاك الاهميه له، فمكان هنا شوي اصغر. صحيح، اكو عاده يحطون هذا يصير مساحه كلش كبيره المدخل، وتشز ما بي داعي. هنا الصاله تكون كبيره فشي يكون بفايده اكثر بهوايه من المدخل. وطبعا هذا من هذا الباب يطلعنا على الباك يارد. طبعا الباك يارد هم يعني مشتغلين عليها. اول شيء مسوين هذا الدك الخشب اللي هنا، وها سيف على فكره البيت كله حجر، حتى الجهه الخلفيه يعني اكو بيوت يشوف الواجهه مالتها حجر، بس السايدز وحتى الورا يصير كله فاينل، بس هذا لا كله حجر. وطبعا هذا الشيء يعني ارقى. هذا الدك هنا عندنا قاعده يصير هنا، وقاعده اضافه لانه يصير قاعده هنا همتين. والحديقه مساحتها كلش كبيره، واحد يقدر يسوي مسبح مثل ما مسوين الجوارين مثلا، او هم هنا الجماعه حاطين نطاطه وحاطين صابين جواها، حاطين نطاطه، واحد يقدر يخلي مسبح هنا حسب انتو شنو ناويين تسوون بالباك يارد مالتكم. صاروا دا انتبه انه دار مدار البيت اكو صبه جديده، يعني هاي الصبه اللي حاطيها هنا كلها بالضبط. جديده، وحتى اللي شفناها من قدام كانت كلها جديده، وهذا شيء كلش مفيد ومهم بالضبط. انه حتى يضيف نظافه للبيت اكثر، تقلل الحشرات. هي هاي امتداد الى هنا، هاي كليتها الصبه جديده. وحتى هنا سيف مسوين قاعده، يعني مثلا تحط ميز طعام او باربيكيو وتسوي اي شيء. طبعا الاي سي هناك محطوط همتين معزول على صفحه. الفانز كليته داير مداير البيت، الفنس موجود. جوارين طبعا موجودين من كل الصفحات، منا ومنا ومنا. اذا تريدون تسوون برايفسي اكثر للباك يارد، واحد يقدر يسوي شلون ما الجوارين مسوين، انه يحطون اشجار عاليه، تحطون اشجار داير مداير البيت كليتها، وهاي الاشجار من تنمو وتكبر راح تعطيكم برايفسي كبيره للبيت. بس هاي القعده هنا اتس ماي فيفورت صراحه. القعده كلش حلوه لانه حتى عندك سقيفه من فوق، يعني من هنا واكو برده هماتي هنا فوق، واحد يقدر ينزلها ويكون مكان معزول كلش. بالضبط، عندك حتى بوت لايتات فوق صايره. هاي هنا ستورج عندنا، من هذا الممر على الغرف والحمام هماتين. اول شيء هنا عندنا الحمام،
طبعا السقف اذا شوف حتى السقف فيه بوت لايتات فوق السقف. الحمام هماتين، طبعا هاي مو جرانيت، هاي خشب بس هم كلش حلوه، الوانها متناسقه ويا البيت كليته، وهاي هماتين مختاريها نفس الوان الكابينات اللي موجوده بالمطبخ، وجز هم فتشي كلش حلو. الفلورين كليتها حلوه، وهنا عندنا الوارد البانيو. مساحه الغرف كلش كبيره. اول شي نبدي بالماستر بيدروم. هاي الماستر طبعا هي حاطين بيها حاليا كينج سايز بيدروم سيت، يعني هذا هو اكبر سايز للبيدرومز، وكبير كلش بس ستيل شوف المساحه، تقدر الواحد يتحرك كلش براحته، ومساحه الغرفه كلش كبيره وبيها شباك سقفها عالي، يعني كلش حبيت مساحه الماستر بيدروم. مو مسويه كسويت كامل، يعني الكلوزت مالتها مالتين كبيره، هناك الملابس بالضبط. ومثل ما قال سارة حاطين القطع كليتها، يعني في ناس ما تكنسل قطع من الغرفه حتى تكون عند المساحه، يعني عشان انا جايبين كل القطع. بالضبط، هنا ما تحتاج تكنسل شيء لانه عندك المساحه، تقدر تحط اي شيء يعجبك يعني. صدق يعني هاي السايز مالتها صدق لو قالوا انه هي ماستر بيدروم، يعني اكو يسموها ماستر بس هي تكون شويه اكبر من باقي الغرف. هاي لا تحسها صدق سويت كامله، وبيها حمام طبعا، حمام الخاص بس بيها. هماتين الفينيتي مالتها الخشب لونه بلون بقيه الفينيتيز كلها الاخشاب مال البيت، وبيها بانيو وتواليت، وهنا عندنا اي ثينك مثل الستورج صغير، خزانه. صار هي عباره عن ستاند اب شاور، ذاك مو بانيو هنا انا مسوي، ذاك الثاني كان بانيو. اوكي صحيح. واللي هو ايفن برا يعني احسن حتى. طبعا هذا الشيء احسن من البانيو، يعني حسب الصراحه. اكو ناس تحب البانيو ترى، يعني حتى اكو ناس من يبنون بيوت جديده هسه يطلبون مثلا بانيو بجاكوزي، فشي حلو يعني. هاي هي الغرفه الثالثه او هاي الثانيه طبيناها. هم مساحتها كلش كبيره، يعني سيف تدري حاطين هنا توين بتوين وستيل، يعني مساحه كلش كبيره، فمساحه الغرفه هاي كلش واسعه، وحتى مالتها الكلوزت همتين يسمح انه هو مثلا يسكن بها شخصين، لان الكلوزت مالتها كلش كبير. سو عادة انه يعني تكبر غرفة يتكنسل واحد من ذني، فحتى يقدر انه يحط مثلا ميز مال الدراسة واكو مساحة بالضبط كافية. اي ثينك بس يحتاج صبغ ابيض حتى يفتح المكان بعد اكثر من هيك، طبعا حسب واحد شنو يعجبه، بس احس اللون الابيض دائما يفتح المكان ويوسعه. هاي هي الغرفة الاخيرة، وستيل همتين المساحة مالتها كلش كبيرة. طبعا هاي الغرفة تطل على الباك يارد من هاي الصفحة، والشباك مالتها كلش كبير، الشبابيك مال الغرف كلش كبيرة، يعني حتى ما تحتاجون ضوء بالنهار. خلينا نروح ونشوفكم البيسمنت. هسه خلينا نشوفكم البيسمنت بصالة كلش كبيرة وحمام وغرفتين نوم هماتين. طبعا نبدي هنا اول شيء، خلينا نشوفكم هاي على السريع. هاي هنا عبارة عن ستورج تكون تحت المدخل، ويكون بيها السام بامب اللي هي دائما نقول لكم عليها، اللي هي تمنع الغرق، يعني من يصير مثلا فلادنج مي، وهي هاي تسحب المي مال الامطار والمياه اللي تكون من برا. هاي الغرفة الاولى مثل ما تشوفون، هذا اللي كنا نقول لكم عليه، يعني السقف كلش عالي، يعني انا قد ما ارفع ايدي اصلا ما اقدر حتى اطخ السقف. عندكم التدفئه والتبريد والاضاءه كلها موجوده، ومساحه الشباك كلش كبيره، وكلية الشباك فوق القاع، يعني انه اصلا صحيح نشوف القاع من هنا بس مو تحت الارض. بينما الستايل الثاني اللي هو الرانش، الشباك ممكن يكون يعني كلش يكون تشوفه هنا، لان اغلب البيسمنت بالقاع، بينما هنا حط لك اياه بالمكان مالته الطبيعي. والمساحه مال الغرفه كلش حلو. وطبعا هذا البيسمنت كليته فنشوه جديد بال 2000 وما صار له اقل من سنه، يعني شلون التجديد اللي سووه له اياه. فتشوفون حتى الصبغ مال الحياطين ابيض، الاضاءه حلوه وكلش عاليه بالمكان هذا لانه يعني هو جديد مسوي يعني. هذا شباك ثاني هماتين هنا بالصاله، والمكان تشوفونه فيه كبير. وهاي عندكم فاير بليس مال الغاز، يعني عباره عن تدفئه غازيه. طبعا هاي صراحه كلش مفيده، وممكن حتى تدفي البيت كليته، فكلش يعني تعجبني يعني. وهنا مستغلين مساحه، ما حاطين تلفزيون هنا، بس ممكن واحد يضيف قاعده اكثر ويحط تلفزيون
هذا المكان هماتين. سيف انتبهت هماتين الفلورين كليتها هماتين من ضمن التجديد. الفلورينج هماتين بالضبط هو كله سووه جديد. طبعا هاي الغرفة مساحتها كلش كبيرة، خليها نشوفكم اياها اخر شيء. خلينا حاليا نروح نشوف الحمام. طبعا الحمام يشبه الحمامات الفوق من ناحية القاع، من ناحية الفينيتي والتواليت، وهنا هماتين مستعملين ستاند اب شاور. حمام نظيف ما بي اي عيب يعني. ومثل ما قلنا هو البيت بناء 2013، فاغلب الاشياء حتكون اوريدي جديده ونظيفه. هنا عندنا غرفه غسل الملابس، ونوعا ما هماتين ميكس ميكانيك روم هي، فتقدر تسوي كل هالشغلات ان ذا سيم بليس. عندكم هنا الفرنس يعني التدفئه، وهذا مال تانكي المي الحار، بس هنا يسووه يعني اكو نوعيات، اكو بيها تانكي واكو بدون تانكي. فهذا اللي عندهم هنا هو بدون تانكي اصلا، فيعني المي الحار يصير فوري التحميه مالته. صار هاي مجمده هنا حاطين ثانيه، فهذا الشيء هماتين كلش حلو، ما رابطيها ولا. هنا عندنا السيركت مال الكهرباء، وعندنا غساله ونشافه موجودات هنا، وسنك صغير وياهن واحد يقدر هماتين يغسل الهدوم اذا يحب او عنده شيء. والمكان الباقي مثل الستورج هم صار مسوي. اعتقد يعني حتى اذا واحد يضيف مثلا مطبخ ثاني بهذا المكان هماتين، عندك مساحه انه تضيف مطبخ ثاني. ممكن يكون مطبخ صغير يعني بهذا الركن، ممكن يكون يعني مو مستحيل، مو ذيك الكابينت حاطيها اوريدي، فممكن واحد يجرها يكملها يسويها مطبخ. يعني الناس اللي يعجبها مثلا تاجر البيسمنت او تفنشه تسوي طابق ثاني، بس يحتاج لاكزت هماتين، يحتاج لمدخل منفصل هماتين واحد يسوي، لانه ما بي مدخل منفصل، بس المساحه موجوده انه يسوي كل شيء واحد يعجبه صراحه يعني. هاي هي اكبر غرفه بالبيسمنت، وصراحه هاي صار اكبر غرفه بالبيت كليته يعني مثل ما تشوفين حتى الباب حاطين بها بابتين، فيعني صراحه حلوه يعني. تحسها اصلا مو غرفه، تحسها عبالك صاله قد ما تقدر تسويها بالضبط. ممكن هي صاله ذيك اكو اوريدي صاله، ممكن واحد يسويها جيم اذا ما محتاجها، او ممكن اذا واحد يعني قرر انه ياجره، او ممكن عائله كبيره يعني اكثر من شخص ساكنين بالبيت، تكون هاي هماتها ماستر بدروم ثاني يعني بها غرف النوم تتحمل غرفه كينج، ومساحه كلش كبيره. حتى اذا واحد عنده طفل يحط هنا سرير مال طفل هماتين، وشبابيك كلش كبيره، عندكم واحد واثنين، او صار ممكن حتى واحد يقسمها يسوي غرفتين ممكن يسوي اذا واحد يريد يعني. فالاوبشنز الخيارات موجوده حسب واحد شنو يريد يسوي وشنو هدفه من هذا البيت. بس بصوره عامه المنطقه كلش حلوه، والبيت كلش نظيف ومهتمين به اهله، وهو بناء حديث هماتين يعني. وعندك المساحه الكافيه انه تسوي اي شيء يعني، حتى بالحديقه الخلفيه واحد يقدر يسوي مسبح اذا يريد يعني. سيف هذا البيت ايش قد معروض؟ هذا البيت معروض ب 799,000 يعني خلينا نقول 800,000 دولار حاليا بالماركت. واذا انتم مهتمين تريدون تشوفون بيرسون تقدرون تواصلون ويانا ارقامنا على الشاشه، واذا تريدون تشوفون فيديوهات وبيوت اكثر تشبه هاي تقدرون تدوسون على الفيديو هنا، ونشوفكم فيديو جاي. مع السلامه.